السلام عليكم ومرحبا بكم. معكم إدريس يونس، مكلف بفريق تدريب على المنتوجات بسامسونج المغرب. اليوم كما شفتوا مجموعين باش نحتفلوا بالجالاكسي S20 هاد السنة. كيجيونا ثلاثة ديال الهواتف اللي هما S20، S20 بلس و S20 ألترا. يمكن لينا نتكلموا على العديد ديال المزايا بهذا الهاتف، ولكن اللي يمكن لينا نشيروا ليه هو أن الشاشة كتجينا بجودة اللي هي عالية. كما كتشوفوا الحواف اولا لي بور ما بقاوش في هذا الهاتف دابا ولا كيوصل الاولى، الشاشه ولات كتوصل 94% من قيمه ديال الهاتف. النقطه الثانيه اللي يمكن لينا نشيروا لها هو الكاميرا ديال هذا الهاتف اللي هي خارقه للعاده. الهاتف ديال الا خدينا المثال ديال جالاكسي S20 الترا، يمكن لينا نتكلموا على الدقه اولا البيكسل اللي كيوصلوا ل 108 ديال لي بيكسل، اول هاتف عند سامسونج اللي غيوصل لهذه الدرجه من الدقه. بالنسبه للجالاكسي S20 والS20 الترا S20 بلس عفوا، كنتكلموا على دقه ديال 64. من غير هاد النقط يمكن لينا بهذا الهاتف نقوموا بالزوم 100 مره، يمكن لينا نصوروا ونديروا زوم 100 مره اولا نقربوا الشيء اللي بغينا نصوروه اللي عندنا. من غير هاد النقط يمكن لينا نتكلموا على البروسيسور اللي كاين في الجالاكسي S20 والS20 بلس اللي هو 8 جيجا. بالنسبه للجالاكسي S20 الترا كيجينا بروسيسور اولا اون رام ديال 12 جيجا. البروسيسور عفوا كنت كنتكلم عليه من قبل، بروسيسور اكزينوس اخر سلسله اللي كنعملوا بها في هذا الهواتف. من غير هذه النقاط يمكن لينا ايضا نتكلموا على هذا الهاتف اللي يلاه خرجته سامسونج، اللي هو نقدروا نقولوا لا دوزيام فيرسيون ديال الفولد اولا الهواتف اللي قابلين للطي. هذا الهاتف كما كتشوفوا قابل للطي، تنتكلموا على 200,000 طيه لمده 5 ديال السنين، يعني 100 طيه في اليوم كندوي على المينيموم. وكما كتشوفوا هاتف اللي فيه كاميرا اساسيه في الخارج، يمكن لينا نستعملوها ايضا ككاميرا باش نلتقطوا صور ديال السيلفي. الثمن ديال جالاكسي S20 9,990 درهم، جالاكسي S20 بلس 10,990 درهم، S20 الترا 13,490 درهم. بالنسبة للزد فليب الثمن ديالو 14,990 درهم. شكرا. بدر دكالي شيف دو برودوي موبيل ا سامسونج المغرب. Aujourd'hui, nous sommes là pour célébrer l'arrivée des nouveaux téléphones de Samsung pour l'année 2020, notamment les nouveaux-nés de la gamme S, le Galaxy S20, le Galaxy S20 Plus et le Galaxy S20 Ultra, mais aussi le Galaxy Z Flip, le nouveau téléphone pliable de Samsung. Au niveau du S et de la nouvelle gamme S de 2020, nous avons trois variantes, S20, S20 Plus et S20 Ultra, qui sont connues pour révolutionner le monde de la photographie et de la vidéo au niveau de la téléphonie mobile mondiale. Ces téléphones sont dotés de capteurs qui atteignent les 108 mégapixels et donc qui présentent une résolution, une qualité et un zoom incomparables et d'une qualité indéniable. Le Galaxy Z Flip, de sa part, est une innovation en termes de design, de par le fait que c'est le deuxième téléphone pliable de Samsung après le Galaxy Fold qui a connu un franc succès mondial. Et donc le Z Flip est ici pour commémorer et amplifier cette nouvelle habitude et cette innovation du téléphone pliable qu'a lancé Samsung. Donc le Galaxy S20, S20 Plus et S20 Ultra sont disponibles pour la vente dès maintenant au Maroc. Le Galaxy Z Flip par contre, il sera disponible au Maroc à partir du 3 avril. Merci beaucoup. قبل ما تخرجوا ما تنساوش ابوناو معنا في لاشين فانسبو وتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.